السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من صوت الأهلاوية. حلقتنا النهاردة عنوانها خناقة رمضان وبادجي وطيور الظلام. بداية كنت أتمنى إن ناخد راحة زيكم وما اتكلمش في أي حاجة عن الرياضة، وكل الفيديوهات اللي نعملها تكون عبارة عن نصائح بسبب الأوضاع اللي بتمر بينا حاليا وتمر بالعالم كله بعد انتشار وباء كورونا اللي أصبح وباء عالمي بشهادة منظمة الصحة العالمية. كنت أتمنى إن أنا أقول لكم اقعدوا في البيت، اقعدوا مع العيلة، حاولوا تتجنبوا الابتعاد عن الاختلاط والأماكن المزدحمة. كنت أتمنى إن تقتصر فيديوهاتنا على إن إحنا نتقرب لربنا سبحانه وتعالى، لأنه هو القادر على إنه يفرج أزمتنا وإنه يزيح عنا الوباء والبلاء. لكن للأسف الشديد الوسط الرياضي في مصر مش سايبنا في حالنا. كرة وقفت، الرياضة وقفت، النشاط وقف، طلع لنا بقى طيور الظلام. طيور الظلام اللي بيعملوا من الحب قبة، وخصوصا لما تكون متعلقة بالنادي الأهلي. ده قدرنا ومش مختلفين. النادي الأهلي الكبير، النادي الأهلي الحاجة الصغيرة، زي ما بنقول قطة الأهلي جمل، والحاجة الصغيرة لازم تبقى حاجة كبيرة. رغم ان احنا في النادي الاهلي متعودين على الصراحة والوضوح. واضح ان الفراغ اللي سببه توقف النشاط الرياضي في مصر هيعمل حاجات كتير جدا الايام الجاية. اعلامنا الجميل اللي بيتقال عليه ان هو اهلاوي من سنين، وان شاء الله هتكون لنا وقفة وهتكون لنا سلسلة حلقات عشان نرد على الاكذوبة دي. طلع علينا النهاردة بقصة ايه؟ قصة مثيرة، تفاصيل وأخبار وتقارير وخلفيات وكواليس على خناقة رمضان صبحي مع المهاجم السنغالي أليو بادجي. مش كده وبس، لا، ده فايلر أنهى التمرين وفايلر غضبان. وطبعا الإخوة اللي كانوا موجودين جوه غرفة ملابس النادي الأهلي لازم يحطوا البهارات بقى ويحطوا السيد عبد الحفيظ تدخل، اللعيبة اتدخلت، فضوا الاشتباك وصل للأيدي والكلام ده. الخبر ده انتشر النهاردة في وسائل الإعلام المصرية، صحف ومواقع وإنترنت وكل حاجة والسوشيال ميديا، كأنه أهم من أخبار وباء كورونا. طب الحقيقة فين؟ تعودنا في النادي الأهلي وتعودت معاكم في حلقات صوت الأهلاوية إن إحنا نقول الحقيقة، بس الحقيقة، ومبنعملش زي الآخرين وندفن راسنا في الرملة أو نطلع نشجب وننفي ونقول ده ما حصلش وده ملوش أساس من الصحة والكلام الفاضي ده. في مشكلة؟ في مشكلة. حصلت مشكلة؟ حصلت مشكلة. بس مشكلة بتحصل في أي فريق في العالم، مشكلة عادية جدا. الحدوتة باختصار إن رمضان صبحي وأليو بادجي في التمرين حصلت مناقشة بينهم في موضوع التعليمات والتوجيهات والكلام ده. لا ما توجهنيش أنا مش عارف إيه. المهم فايلر شاف المشكلة دي راح مصفر، قال التمرين خلص. التمرين خلص اللي هو ايه؟ اللي هو كان فاضل فيه 5 دقايق، 5 دقايق والتمرين يخلص. التمرين اللي الهدف منه الحفاظ على لياقة اللاعبين مش اكتر في ظل توقف النشاط الرياضي. 5 دقايق مش هتفرق. المهم صفر وانتهى الموضوع. نروح بقى لغرفة الملابس. انا طبعا الكلام ده بقول لكم من مصادر جوه النادي الاهلي، مش بألف، ما كنتش جوه معاهم، بس عندي المصادر اللي بتقول لي التفاصيل وبمنتهى الوضوح ومنتهى الشفافيه. ما احناش زي الاخرين في الموضوع. انه في غرفه الملابس اتجدد النقاش. سيد عبد الحفيظ كان موجود، تدخل، اسكت، الموضوع انتهى خلاص، كل واحد فيكم عليه غرامه ماليه وخلصنا، مش اكتر. والاتنين التزموا وامتثلوا للعقوبة، وده الطبيعي. وده الحاجات اللي بتحصل دي ده الطبيعي جدا بيحصل في اي حتة في العالم. لكن المشكلة بقى اللي الناس مش فاهماها ان حاجة زي دي عادية جدا وسهل جدا معالجتها في النادي الاهلي. ليه؟ لان النادي الاهلي فيه اسس ولوائح وفيه انظمة بيعرفها الكبير قبل الصغير،
يعرفها الصغير قبل الكبير، الموضوع خلص وانتهى. المهم بقى في الموضوع انه اللي كاتبين الخبر واللي مروجين ليه واللي نشروه في صحفهم وفي مواقعهم وفي حساباتهم الشخصية، عشان تعرف بس الهدف، نصهم يا اما بيشتغلوا في قناة الزمالك يا اما ضيوف في نفس القناة. هم اللي عاملين الفوكس وهم اللي مركزين وهم اللي معليين، عشان يرجع يقول لك ايه، اصل الاعلام اهلاوي. بمناسبة ايه الاعلام اهلاوي؟ بمناسبة ان مفيش فيه جريدتين بس في مصر بيتعرضوا للشتيمة من حنفي علشان بيكتبوا الحق، جريدتين بس، وبقية الناس ما بتقدرش تجيب سيرته ولا تجيب اي خبر عنه. طب هنعمل مقارنة بسيطة بين اللي حصل النهاردة بين رمضان صبحي وبدجي وبين اللي حصل من اسبوعين بس. اسبوعين يعني ما لحقناش الناس يجيلها زهايمر. خناقة في غرفة ملابس نادي الزمالك بين حازم امام كابتن الفريق وبين المحترف التونسي فرجاني ساسي. هزار تحول لجد. كان محمد ابو جبل حارس مرمى الزمالك بيصور الفيديو كنوع من الهزار، حازم انفعل على ابو جبل ومسك التليفون وكسره، رماه على الارض اتكسر. الاعلام الجميل بتاعنا فين؟ جورنان واحد بس، جورنان الوطن، هو اللي نشر التفاصيل، ولا حد تاني يجرؤ انه يكتب الموضوع ده. شوفوا الفرق بين الواقعتين، ولكن التعامل مختلف تماما. ده الاعلام اللي بيقولوا عليه اهلاوي، الاعلام اللي عمل من بنها، اللي ما سمعش وما شافش وما اتكلمش. هتقول لي طب ازاي صحفي الوطن عرف التفاصيل اللي حصلت جوه غرفة ملابس النادي الاهلي، وليه بتقول ان على الناس التانية ليه ما كانوش في غرفة ملابس النادي الاهلي، وليه صحفي الوطن كان في غرفة ملابس الزمالك؟ هقول لك ببساطة شديدة جدا، لان دي قاعدة وكل اللي عاملين في الوسط الرياضي في مصر عارفينها، ان النادي الاهلي وغرفة ملابسه وغرفة اجتماعاته ما فيهاش عصافير بتطلع الاخبار بره النادي الاهلي، بره سور نادي الجزيرة. عشان كده بقول لك وانا واثق ان اللي كتب ده ولا كان في الجزيرة ولا عدى على سور النادي الاهلي، ولكن شغل خياله. الوضع هناك مختلف تماما، وعن تجربة وعن قصص وحكايات عشتها وانا صغير في الصحافة لما كنت بشتغل محرر. سهل جدا ان انت تلاقي المعلومة من نادي الزمالك تطلع من جوه النادي نفسه وبمنتهى البساطة وبمنتهى السهولة، لكن دلوقتي مش سهل ان انت تكتبها. لازم تكون عندك شجاعة وما تكونش بتخاف من صليط اللسان. حنفي، هناوي، بقالي يومين بتعرض لهجوم غير طبيعي بعد ما رديت على الدكتور مدحت العدل في تويتر. زبانية الغرزة الكتاب الإلكترونية بتاعتهم مستلمني بسم الله ما شاء الله، شتايم وكلام. أنا ولا يفرق معايا الموضوع دوت ولا شغل دماغي، حتى لما بعض الأهلاوية بيقولوا لي شوف بيقول عليك كذا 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 وارد عليهم أقول لهم ما يستاهلوش، احنا بنرد على التخين بتاعهم. مش هيفرق معانا شوية الحاجات دي اللي بتطلع من الغرزة. لكن المشكلة في بعض الزملكاوية المحترمين اللي بيعاتبوني يقولوا لي ايه، انت ليه بتعمل بلوكات لحسابات الزملكاوية وليه ما بتردش عليهم؟ ارد على مين يا كابتن؟ ارد على مين يا صديقي المحترم؟ لما تنام وتصحى الناس دي بقى طيور الظلام فعلا بجد على الشبكة العنكبوتية، زيهم زي زبانية الإعلام الرياضي، بيشتغلوا بالليل وبيشتغلوا زي الخفافيش كده. أصحى من النوم ألاقي كمية سب وشتيمة غير طبيعية. المطلوب مني بقى
ان انا ارد على الشتيمة دي، ولا اقدم لهم ورد، ولا اعمل لهم لايكات واعمل لهم قلوب؟ طبيعي جدا لما هلاقي واحد عامل لي الكلام دوت هعمل له بلوك، لان مش هنزل لمستواه، مش هتدنى. وقلنا لكم ان احنا متربيين في النادي الاهلي. النادي الاهلي شعاره الترفع، بنتكلم بس علشان نكشفهم. لو عجبتكم الحلقة ما تنسوش لايك وسبسكرايب لدعم القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وإلى لقاء آخر، دمتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.